يعني إيه الآية دي اتنسخت؟ وإيه الحكمة العظيمة من نسخ بعض آيات القرآن الكريم؟ يعني إيه قرآن مكي وقرآن مدني؟ وهل مهم إننا نكون بنقدر نفرق ما بينهم؟ يعني إيه ترتيب الآيات توقيفي وترتيب السور توقيفي؟ وإزاي ترتيب السور فعلا معجز في القرآن الكريم؟ يعني إيه كلمة سورة أصلا؟ ويعني إيه كلمة آية؟ وهل لو عرفنا معناهم هيفرق ده في تعاملنا مع القرآن الكريم؟ نستعين بالله عز وجل ونبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. الراشدون. فجأة لقيت نفسي في البحر بغرق، إيدي بتخبط في أي مكان، مش لاقي حاجة أمسك فيها. النفس عندي بقى فعلا هو أغلى حاجة في الدنيا كلها. ببص من بعيد لقيت فيه أسماك قرش جاية ناحيتي. بدأت أعيش لحظات رعب كبيرة جدا. خلاص أنا بموت، خلاص هي دي النهاية. فجأة ظهرت من بعيد سفينة، ولقيت حد في السفينة دي بيرمي لك حبل. اتحركت بسرعة جدا عشان أمسك في الحبل ده. الحبل ده كان بيمثل لي آخر فرصة عشان أنجو. مسكت فيه بقوة شديدة جدا، يمكن دي كانت أكبر حاجة أنا اتمسكت بيها في حياتي. الحبل ده هو اللي هينجيني من الموت. بالظبط يا جماعة، هو ده الوصف اللي وصفه النبي محمد صلى الله عليه وسلم للقرآن الكريم. حديث رائع جدا صححه الشيخ الألباني في السلسلة الصحيحة. يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: أبشروا أبشروا، أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ فقال الصحابة رضوان الله عليهم: نعم. قال: فإن هذا القرآن سبب، أي حبل، طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم، فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. وكأن المؤمنين كانوا ضايعين، وكأنهم كانوا حاسين إن هم هيهلكم، والرسول عليه الصلاة والسلام بيقول لهم: أبشروا، هذا القرآن حبل طرفه بيد الله. وشوفوا يا جماعة التشبيه الرائع، ان القرآن ده طرفه بإيد ربنا سبحانه وتعالى وطرفه التاني بإيد المسلمين، عشان يشعروا ان هم لو سابوا طرف الحبل ده هيضيعوا وهيتوهوا وهيهلكوا فعلا. وفعلا يا جماعة البشرية لما سابت هذا الحبل والله وصلنا لدرجات من الضلال فوق التصور. ناس بتعبد الفار، وناس بتعبد البقر، ناس بتعبد أصنام حتى شكلها قبيح جدا، أمراض نفسية بتغزو العالم كله، الناس كلها تعبانة، الناس وصلت حتى لدرجة شذوذ. والله يا جماعة الحيوانات ما بتوصله. وشوفوا لفظ النبي محمد صلى الله عليه وسلم: فتمسكوا به، مش فأمسكوا، فتمسكوا به. وهو نفس سبحان الله الآية في سورة الزخرف الآية 43: بسم الله الرحمن الرحيم: فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وكأن ده في نوازع كتيرة جدا حتى تصرفك عن القرآن الكريم. فاستمسك، امسك بقوة جدا، وكأن انت حاسس ان انت من غير هذا الحبل هتضيع، فبتستمسك بقوة جدا. تعالوا يا جماعة قبل ما نبدأ رحلتنا الرائعة جدا بإذن الله سبحانه وتعالى مع القرآن الكريم في المرة الجاية مع سورة الفاتحة، تعالوا نعرف بعض المعاني المهمة فعلا في التعامل مع القرآن الكريم. أول حاجة، يعني إيه ناسخ ومنسوخ؟ بصوا يا جماعة، مهم جدا إن احنا نعرف إن البشرية لما نزلت الأرض كانت في حالة من التوهان وعدم المعرفة والسذاجة الكبيرة فعلا، لدرجة إن الله عز وجل زي ما قلنا المرة اللي فاتت قال: فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إذن كان لابد من التدرج، فتنزل شريعة ورا شريعة، وكل شريعة تنزل تبني جزء من مفاهيم الناس، تبني نضج عند الناس، وبعد كده تنزل شريعة تانية تالية ليها، فالشريعة التانية دي تنسخ الشريعة الأولانية، تلغي الشريعة الأولانية. فتنزل مثلا الشريعة اليهودية، فيبدأ خلاص كل اللي على الأرض لازم يؤمنوا بسيدنا موسى عليه السلام ولازم يكونوا على الشريعة اليهودية. تنزل الشريعة النصرانية، وكل اللي على الأرض من يهود أو غيرهم لازم يؤمنوا بسيدنا عيسى عليه السلام ولازم يؤمنوا بالنصرانية ويدينوا بالنصرانية بهذه الشريعة الجديدة، وتجب وتلغي وتنسخ الشريعة التي قبلها. وبعد كده وصل البشرية لدرجة من النضج والوعي ومعرفة يعني ايه أنبياء ويعني ايه رسل ويعني ايه الله ويعني ايه عبادة، إن خلاص وقت مجيء الشريعة الخاتمة وهي الشريعة الإسلامية خلاص يعني حان هذا الوقت، وفعلا يبدأ البشرية تستقبل هذه الشريعة القوية جدا
ولكن طبيعة الشريعة وقوة المنهج اللي هو بيجمع كل المناهج السابقة وبيهيمن على كل المناهج السابقة بتحتاج إن يحصل تدرج ويحصل تمهيد، فيحصل حاجة اسمها نسخ للأحكام. وشوفوا الله عز وجل وهو بيصف التدرج والهيمنة في الآخر للشريعة الإسلامية على كل الكتب السابقة. بسم الله الرحمن الرحيم: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. إذن بدأت المرحلة المكية. هذه المرحلة والصحابة موجودين في مكة تحتاج لمجموعة من التشريعات. هذه التشريعات لن تكون قائمة لما تقوم الدولة المسلمة، فيجي وقت الدولة المدنية بعض التشريعات خلاص يتم إلغائها ويتم نسخها تماما. فشوفوا حضراتكم التدرج عامل إزاي. يحصل نسخ لبعض التشريعات حسب المرحلة اللي بيمر بها الإسلام والمسلمين. بعض الأحكام وبعض الأمور اللي كانت تحتاج للتدرج زي مثلا تحريم الخمر، التدرج فيها كان مهم جدا، فكان في الأول حكم وبعد كده نسخ هذا الحكم وتم إلغاء هذا الحكم ليبقى الحكم النهائي بتحريم الخمر التام. أحكام الإسلام قبل بناء دولة الإسلام حاجة وبعد بناء دولة الإسلام حاجة تانية خالص. فإذا التدرج ونسخ بعض الأحكام ونسخ بعض الآيات حاجة مهمة جدا في التعامل مع القرآن الكريم عشان نبقى عندنا معلومة. طبعا يا جماعة الموضوع ضخم جدا وكبير جدا، لكن هناخد منه بعض الأمور المهمة جدا في التعامل مع القرآن الكريم في الفترة القادمة إن شاء الله رب العالمين. أول حاجة إن النسخ هو رفع الحكم الشرعي بخطاب شرعي، يعني آية أو حديث نزلت نسخت الحكم اللي قبلها. يعني الموضوع مش اجتهاد، لا ده في نص جه ألغى النص السابق. والنسخ ده يا جماعة بيكون في الأوامر والنواهي الشرعية فقط. يعني مثلا ما ينفعش في اعتقاد عن ربنا سبحانه وتعالى، ما ينفعش في أخلاق، ما ينفعش في أصول عبادات، ما ينفعش في أخبار صريحة. يعني ما ينفعش نقول مثلا في خبر إن الرسول عليه الصلاة والسلام ذهب في الوقت الفلاني إلى المكان الفلاني فنزلت آية تانية أو حديث تاني ينسخ يقول لا ده هو ما راحش. لا، الأخبار الصريحة ما فيش فيها نسخ خالص. الاعتقادات، الأخلاق، أصول العبادات ما فيش فيها نسخ. لكن النسخ فين؟ في الأوامر والنواهي. فيجي مثلا الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث رواه الإمام مسلم يقول كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها. خلاص كان في حكم قبل كده بالنهي عن زيارة القبور، لا الحكم ده اتنسخ، ابدأوا زور القبور. وطبعا علشان الناس كانت في مرحلة شركية وكان تعلقها بالقبور ومعتقدات عندها فاسدة، ففي الأول يبقى الحكم بنهي وبعد كده يتم نسخ هذا الحكم. وشوفوا يا جماعة روعة التشريع الإسلامي. وهنشوف بقى الحكمة من النسخ بالتفصيل، ازاي ان الله عز وجل لما بينسخ بعض الامور ويترك لنا هذا الاثر عشان نعرف ازاي عظمة هذا التشريع ونضج هذا التشريع وتدرجه في التعامل مع النفس البشرية. فنلاقي ان في تشريع بيتدرج عشان تنضج النفس دي وعشان نوصل في الاخر زي ما قلنا ان احنا نقدر ان احنا نستوعب هذا المنهج القوي جدا لحد ما نوصل ان الاسلام يبقى كامل والبشرية كلها تستطيع التعامل معاه كمنهج وتنهض البشرية كلها زي ما شفنا تدرج المسلمين من المرحلة المكية للمرحلة المدنية، قيام الدولة المسلمة، وبعد كده فترة طويلة جدا من النهضة عاش فيها العالم كله في رخاء. ونلاقي النسخ كان في 3 حاجات: نسخ من الأصعب لحاجة أخف وهي رحمة كبيرة جدا. يعني مثلا كان في البداية قيام الليل كان فرض على المسلمين، بعد كده نسخ هذا الحكم وأصبح قيام الليل هو سنة. أو يجي النسخ من الأسهل للأصعب. طبعا يا جماعة مثال تحريم الخمر مثال في منتهى الصعوبة، البشرية كلها ما قدرتش تتعامل مع هذه المشكلة. اتفرجوا على دول أوروبا وأمريكا والعالم المتحضر وهو بيحاول ان هو يحط تشريعات عشان يحد من موضوع شرب الخمر، محدش قادر يتعامل مع هذا الموضوع. لكن يوصل التدريج من حاجة سهلة ان يا جماعة ايه مثلا في سورة النساء وهي سورة التشريع وفيها الله عز وجل بيخاطب الناس بآيات رقيقة جدا ويقول لهم ان التشريعات دي هي احسن ليكم وانها تشريعات ربانية. فالله عز وجل يقول بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. تتنقل نقلة كبيرة جدا في سورة المائدة وهي سورة
في منتهى القوة ومنتهى الشدة، خلاص اتحولت التشريعات إلى عهود ومواثيق مع الله عز وجل. الله عز وجل يقول في الآية 90: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. فانتقل التحريم أو النسخ من نسخ حاجة كانت حكمها بسيط، وهي بس وانت داخل تصلي ما تبقاش شارب خمر عشان تبقى واعي للي انت بتقوله. ليه فاجتنبوه؟ لدرجة ان كل شوارع المدينة في نفس اللحظة، كله لما تنزل الآية دي في سورة المائدة، كل الخمر يترمي في شوارع المدينة كلها، ودي حاجة ما حصلتش في التاريخ البشري كله. والنوع الثالث من نوع النسخ هو نسخ لنفس المستوى، يعني حكم ليه درجة معينة اتنسخ بحكم تاني لنفس الدرجة، لا هو أشد منه ولا هو أخف منه. زي نسخ حكم القبلة والتوجه من المسجد الأقصى إلى المسجد الحرام، هو نفس درجة الشدة، وده بيكون عشان تمييز المؤمنين من المنافقين من الكافرين، ودرجة اليقين وعدم الشك اللي موجودة في قلب المؤمن، وتمحيص الفئة المؤمنة. فشوفوا يا جماعة، أنسخ حاجة من حكم بسيط مخفف إلى حكم أشد منه، رحمة وزيادة في الثواب والقرب من الله عز وجل وعلشان التدرج. والحاجة التانية، أنسخ حكم كان شديد لحكم أخف منه، رحمة وتخفيف على المؤمنين. والحاجة التالتة، أنسخ حكم لحكم تاني مساوي له في القوة والشدة، وده علشان تمحيص الفئة المؤمنة. شوفوا يا جماعة، الله عز وجل بيقول إيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم: وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. والله عز وجل بيقول في سورة البقرة بسم الله الرحمن الرحيم: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. فشوفوا حضراتكم الرحمة، ننسخ من آية أو ننسها ليه؟ عشان نأتي بخير منها، حاجة أنفع ليكم، سواء أكثر في الشدة فأحرم عليكم حاجة مؤذية ليكم زي الخمر وأتدرج في هذا الحكم علشان تقدروا أن أنتوا تستوعبوا هذا الحكم، يا إما أخف منها فأخفف عنكم حاجة كانت شديدة وكنا محتاجينها في الأول عشان العبادة زي قيام الليل، ومحتاجين المسلمين يعبدوا ربنا سبحانه وتعالى بقوة جدا، وبعد كده خففت. يا إما حاجة في نفس المستوى، يقول الله عز وجل: نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير، ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أي حد بيقف أمام هذا النسخ، أمام هذا التبديل في الآيات والنسخ والآيات الجديدة والأحكام الجديدة، يبقى هو بيشكك في قدرة الله عز وجل. الله عز وجل يقول: ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. الله عز وجل يتصرف في ملكه كيف يشاء، يبدل الآية دي، ينسخ الآية دي، وفي الآخر يا جماعة هي رحمة كبيرة جدا بالمسلمين. النقطة الثانية المهمة جدا ان احنا نتكلم فيها، ان الرسول عليه الصلاة والسلام كان لا يقرأ ولا يكتب. مهم جدا يا جماعة ان شاء الله رب العالمين لما هنشوف الإعجاز المهول في الآيات وترتيب الكلمات واختيار معاني معينة واختيار كلمة معينة، الكلمة دي مناسبة لسياق السورة والموضوع اللي بتتحدث عنه السورة، لما نشوف هذا الإعجاز هنعرف يعني ايه يا جماعة ان هذا القرآن يأتي على يد النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو لا يعرف القراءة والكتابة، عشان يلغي أي شك وأي احتمال وأي جملة وأي اعتراض إن هذا النبي أتى بهذا الكلام من أساطير الأولين أو مدرسة لأصحاب أهل الكتب السابقة. كل ده يتم إلغاؤه تماما بهذه المعجزة، إن يأتي النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا يعرف القراءة والكتابة. يقول الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم في سورة العنكبوت: بسم الله الرحمن الرحيم: وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. فشوفوا حضراتكم آيات الله عز وجل الواضحة، وإن الله عز وجل يأتي بمعجزة زي معجزة القرآن الكريم على يد نبي لا يعرف القراءة والكتابة. نتنقل لحاجة مهمة جدا، وهي معنى القرآن المكي والقرآن المدني. استعمل العلماء 3 اصطلاحات في موضوع القرآن المكي والقرآن المدني. أول حاجة إن هم قسموها تقسيم مكاني، قالوا إن أي قرآن نزل في مكة أو أجوار مكة زي منى وعرفات ومزدلفة هو ده القرآن المكي، وأي حاجة نزلت في المدينة تبقى هو ده القرآن المدني. دي الجزء الأولاني أو الاصطلاح الأولاني. الاصطلاح الثاني إن هو اصطلاح زماني، أي قرآن نزل قبل الهجرة هو ده قرآن مكي، أي قرآن نزل بعد الهجرة، والهجرة هي طبعا بداية التاريخ الإسلامي، هجرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، دي بداية التاريخ الإسلامي. فأي قرآن قبلها هو قرآن مكي، أي قرآن بعدها هو قرآن مدني حتى لو نزل في مكة.
الاصطلاح الثالث ان الفئة المخاطبة هي مين؟ فالله عز وجل إذا قال يا أيها الناس فده قرآن مكي، لأن غالبية الناس كانت مشركة والله عز وجل بيخاطبهم بيا أيها الناس. إذا خاطب الله عز وجل الناس بيا أيها الذين آمنوا، إذن هذه فئة مؤمنة وكان غالب أهل المدينة من المؤمنين، إذن هذا القرآن هو قرآن مدني. طيب إيه المهم إني أنا أعرف يعني إيه قرآن مكي وقرآن مدني؟ إيه اللي هيفيدني بهذا الكلام؟ شوف يا جماعة، الموضوع ليه أهمية كبيرة جدا. أول حاجة إن أنا أعرف الناسخ والمنسوخ من الآيات والأحكام. فمثلا لو في آية نزلت في مكة وبعد كده جه حكم تاني نسخها نزل في المدينة، فأنا عارف إن الآية دي آية مكية، فأكيد هي دي اللي اتنسخت. يعني مش هتلخبط مثلا وأقول والله هو الحكم ده هو اللي ماشي ولا الحكم التاني هو اللي ماشي. لا، أنا عارف إن دي آية مكية فهي دي اللي اتنسخت بالآية المدنية. إذن معرفة القرآن المكي والمدني ما بيلخبطش حد، بيخلي كل الناس عارفة إيه اللي اتنسخ من الأحكام والآيات. الحاجة التانية فهم نصوص القرآن وفهم السور بتتكلم عن إيه. فهنستمتع مثلا لما احنا نعرف ليه القرآن الكريم بدأ بسور مدنية رغم ان ترتيبها هو متأخر في النزول. مثلا زي ما احنا هنتكلم في الاصطلاح الاشهر وهو الاصطلاح الزماني، اللي هي كل الايات اللي نزلت بعد الهجرة هي الايات المدنية، فدي ترتيبها في النزول كان ترتيب متأخر ولكنها بتبدأ في المصحف في البداية. فهنستمتع نعرف ليه القرآن بدأ بالمدني، وهنستمتع ان احنا نعرف ليه يبقى شوط كبير جدا من الصور المدنيه وفجاه كده تيجي مجموعه صور مكيه، او مجموعه صور مكيه وبعد كده فجاه كده تيجي مجموعه صور مدنيه، ونعرف الارتباط ما بينهم وليه جه صور مدنيه في الاول وبعد كده جه بعديها صور مكيه، وبعد كده ليه هنا جت صوره مدنيه هنا بعد الصور المكيه دي. شيء معجز يا جماعه، شيء مهول في القران الكريم. يبقى كده عرفنا ايه الناسخ والمنسوخ من الايات والاحكام. لما اعرف القران المكي والمدني فهمت نصوص القرآن وترتيب الصور وليه الصورة دي جاية قبل الصورة دي وليه دي مكية وليه دي مدنية، وتأثير ده في فهم المعنى. الحاجة الثالثة يا جماعة معرفة الخصائص والأسلوب. لما أنا أعرف أن القرآن المكي آياته قصيرة جدا، يعني شوفوا مثلا آيات الجزء 30 عما يتساءلون عن النبأ العظيم، كلها آيات قصيرة جدا فيها تعنيف وتهديد ووعيد شديد جدا، فيها أمور الآخرة تركيز عليها كبير جدا، والنار والجنة والعذاب دايما فيها يا أيها الناس. السجدات اللي موجودة في القرآن الكريم هي في القرآن المكي. قصة سيدنا آدم مع إبليس في القرآن المكي ما عدا سورة البقرة. قصص الأنبياء بتذكر دايما في القرآن المكي برضو ما عدا سورة البقرة. هتلاقوا فيها قسم كتير جدا، والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها، قسم كتير جدا في السور المكية. وده يا جماعة بيلائم الطبيعة اللي نزل فيها هذا القرآن. ناس شديدة جدا، شديدة الكفر، شديدة العداوة، والخطاب كان في منتهى القوة لهذه الفئة من الناس، التهديد والقسم وعذاب الآخرة، وآيات زي طرقات كده قصيرة بتطرق على ذهن الناس. في المقابل نلاقي الآيات المدنية لا، دي قصة تانية بقى خالص. الراشدون.